جولتنا اليوم fresh to frozen، أسعار مناسبة جدا ورخيصة بالنسبة للخضروات، وأنصح به جدا، وراح أحط لكم العنوان جوا بالوصف. تسويقة الأسبوع ما تكلفكم 10 إلى 15 دولار، هاي بالزايد. يلا نخش. السلام عليكم. اليوم احنا ب fresh to frozen، نرويكم الاسعار. هذا تعتبر اسعاره مناسبة جدا. خلينا نبدي من هنا. هنا هذا الخل ال apple، خل التفاح، الاثنين بدولار. هذا حجم الخل الابيض، نفس الشيء، الاثنين بدولار. التونة العلبة ب88 سنت. هاي اللهانة ال pound ب58 سنت. الليمون ب38 الوحدة. الفلفل الأخضر ب88 سنت. الفلفل الأحمر بدولار 8 سنت. الطماطة ال pound ب1.28. البصل الأخضر الأربع باقات بدولار. الفاصوليا ال pound 98 سنت. الجزر ال pound 58 سنت. البروكلي الأربعة بدولار، يعني أربع وحدات من هذولي، أربع وحدات من هذولي دولار. الشوندر عندهم ال pound دولار 8 سنت. الخيار، طبعا هذا الخيار ممتاز نسويه طرشي، الخيار ب88 سنت، اللفة ب88 سنت. القرنابيط الراس ب50 سنت، قرنابيط الراس ب50 سنت. هذا حجم الراس. هذا الفجل الأحمر دولار 88. هاي أشياء معروفة طبعا. الأفوكاتو، أفوكاتو غالي، دولار سوق. هاي الطماطم دولار 8 سنت ال pound. هذا الشجر أو الكوسة دولار 38. خضروات عندهم الكرفس ب68 سنت، الكزبرة 48 سنت، الخس ب50 سنت، اللي هو هذول اللي الثلاثة روس سوية ب50 سنت، يعني نص دولار. هذا الخس الكبير، هذا الخس الكبير 3 بدولار. هذول معبين كل وحدة لوحدها، كل 3 من عندهم بدولار. هذا الخس العادي ب10 سنت الوحدة. خس الكابوتشا هذا حجمه ب10 سنت. باذنجان الوحدة بدولار. طبعا انصح به جدا، اللي يريد يشتري خضروات يجي منا يشتري. هاي اسعار البصل. البصل هذا تشيز كامل بدولار 78 سنت، تشيز كامل. كل انواعه بدولار 78 سنت. وهذا فل اللي ما يريد يشتري كامل، الفل الأحمر ب88 سنت pound، والأصفر ب48 سنت ال pound، والأبيض هذا طيب بالزلاطة، يصير طعمه شي. معسل 68 ال pound.